عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الفل والياسمين. اش اخباركم؟ اش تعاودوا؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. اليوم جبت لكم واحد الوصفة. قبل ما نبداو نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. جبت لكم واحد الوصفة زوينة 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 بزاف، كتصلح الناس اللي عندهم الشعر ناشف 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 ناشف. آه بلا شك كتقولوا شنو هذا الشيء اللي كتورينا ماما بديعه في هذه السلافه. غادي نوريكم هذا. انا غادي نكون معكم صريحه، بلا ما نبقى نزواق ونخرباق. هذا المخ ديال العظم. انا جبت الحليمه، بغيت نطيب الغدا. اوكي، كنطيب في الغدا. بان لي هاد المخيخ في هاد العظم كان هنا. شديت حطيت على بصيله. اوكي، بصيله وحدها غير البصله والزيت، وشحرتها شحرتها شحرتها مزيان حتى داب لي هاد المخيخ. ما نديرش هاد المعلقه، غادي نخصني معلقه اخرى حتى هاد المخيخ داب. كتشوفوا كيفاش رقع. اوكي، غادي نمعسو انا بالمعلقه مزيان مزيان مزيان. هاد المخ علاش كيصلح للشعر اللي هو تيكون حيد المعلقه. انا بلديه كنخلط كلشي بلدي. حتى الشعر الناشف بزاف تتشدو. شنو كدير لي انا؟ مزال غادي نردو في بان ماغي، غادي غير ندقو هكا باش يتفتت. كيصلح الشعر اللي ناشف بزاف، كتشدو. كندير معاه شويه زيت العود. اكيد كيكون بزاف ديال الطريفات ديال انايا باش نوريكم. تيكون بزاف ديال الطريفات ديال هاد المخ. شوفوا تبارك الله كيف هو يعني تنفتوه هكا وهو تيذوب. ما الا درناه ماغي، انا دابا يلا فيقه من الناس بقى قلت رد غدا، ولكن جات هاد الفرصه قلت ما نضيعش من بيدي. كندقدقو مزيان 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 بيدي حتى كيتفتت مزيان. وكنديرو غادي نزيد عليه شويه زيت العود. تسناوني، انا غادي هذا هو الزيت العود اللي عندي انا غادي نخويه الزيت هكذا. ممكن الناس اللي يبغيو شويه ديال لون الشعر ديالهم، انا هذا كنزيد معاه شي شويه ديال الكركم او شي شويه ديال هذه ديال القهوه باش كتعطيني داك المارون بغيون. بالنسبه يعني انا ما كنديرش صباغه كيماويه. او ميم طون واخا الشعر ديالي انا ماشي حرش، الشعر ديالي تبارك الله رطب ماشي هيتكم تشوفوا، ولكن لانني انا محجبه ما نقدرش نعري شعري ونوريه لكم. يعني لو كان ما كنتش محجبه كون راني كندير لكم تصاور لحظه نقص البوطه ما تحرقليش الغدا. يعني كون ما كنتش محجبه كون راه كاع الوصفات اللي كندير غادي نوريهم لكم مباشره. ولكن الحمد لله حكم السن والإنسان تبارك الله وصل عن النبي دوز في العمر بركة عليه. من يعني نعرفوا بحق الله ونرجعوا نديروا شويه لاخرتنا. انا كنوريكم غير يدي اكثر من اللي كنوريكم سميتو. المهم هذا كما قلت لكم غادي نعاود نديرو في باماغي، وغادي نديرو شعري. غادي نخلي واحد تقريبا 2 سوايع. هو ملي كديروا شعرك كتبقى تتمسدو هكا، تتجر الشعره تتفزقها وتتجر الشعره تتجر هكا باش كتفزق كامله. وملي كيبدا شي شويه كينشف كيولي بحال داير له ديبريزاج، يعني بحال ترطيبه. ولكن هو يعني كيعطي داك المفعول ديالو ديال البروتين. يا ريت اللي بالامكان ديالو يزيد عليه واحد الصفر ديال البيضه. تيكون غني بزاف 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 بالبروتين وتيرطب الشعر، تيهبط الشعره اللي واقفه. المهم او انا كنرد في الغدا وطاحت لي الفكره، قلت علاش اللي ما نديرش لكم انا دابا كندهنو بشعري. ها هو كنهزو كندهن بشعري. ما غاديش نقدر نوريكم، ولكن انا ماشي معكم الخطوات. هاد الوصفه هي كتعطي واحد الشعر التغذيه كامله. يعني حنا الا جينا نهضروا غير على التغذيه كتعطي التغذيه وفي نفس الوقت يعني
هاد المخ لانه عامر بلاكغيس، المخ ديال العظم ديال البكري عامر بلاكغيس، فكيعطي كيرطب الشعر تيلينو وتيعطيه داك لاكغيس اللي كيحتاج اللي كيفقدو. خلاص دابا الصيف هذا والناس البنيوتات والعيال اللي كيعريو شعرهم تيخرجوا البحر يوميا كتعطيهم يعني الشمس كتضرب لهم في الشعر ديالهم، فكيفقدوا داك الليونه وداك حتى واخا يكون الشعر مليتم تياكل الدق في هاد الصيف. نتمنى الوصفه ديالي تعجبكم، ونتمنى يا ربي يا ربي تخليوا لي تعليق عليها و توحشتكم بزاف، وكنتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير، وكنتمنى يا ربي الهلا يضركم، الهلا يضركم ليا والهلا يضرني ليكم. اكيد ندعي مع راسي حتى انا تبارك الله راه الحجر الصحي ترفع، ولكن انا كننصحكم يا ريت يا ريت الواحد ياخذ الوقايه ديالو ويتكيس على راسو ويرد البال لوليداتو اللي عنده الوليدات اللي عنده الخوت اللي عنده الحباب ديالو يرد لهم البال. ما نقول لكمش ما تخرجوش، خرجوا سيروا للبحر سيروا للحدائق، ولكن اكيد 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 ضروري خصكم ديروا الاحتياطات ديالكم. وما ننساش نقول لكم واحد الحاجه اللي هي انا هذا انا هذا بقى الاخر ديال زيت العود، يعني هذاك التخل الكحل، هاد البقايا السوداء ديال الزيت الزيتون، يعني هذا انا شاريه هذه كتكون في الزيت المطحون البلدي. كيبان واحد البقايا السوداء اللي كتكون بزاف ديال الناس كيلوحوها، ولكن انا كنصح الناس ما يرميوهاش، ما يرميوش هذيك البقايا السوداء. علاش؟ لانها كتصلح العضلات اللي كتكون متشنجه، وكتصلح هذا كتصلح الروماتيزم مع شي شويه ديال القرنفل او لا. هذا يعني كنهضر لكم انا على هذه البقايا السوداء، هذا الشيء اللي كيبقى في التحت، كنقولوا حنا التحت، داك التخل اللي كيبقى لتحت هذا نشدوه ونديروه في واحد الزلافه ونديروا معاه شويه ديال القرنفل، قليل من القرنفل، قليل من السكينجبير، ونخلط يعني انا غنوريكم على هنا، ولكن بقايا الزيت يعني اللي تكون في قاع القنينه غنشدوها ونديروا معاها سكينجبير ونديروا معاها القرنفل ونرج يعني نخلط جيدا، ونعمله في قنينه صغيره وندهن به اماكن اللي فيها الم الروماتيزم او التواء المفاصل. يعني هي جيدة بتسخن العظم، حتى الناس الكبار في السن يعني اللي يبتدوا يكبروا في السن فأكيد بيحسوا ببرودة في عظامهم، ياخدوا هذا. ويا ريت لو مع الاسكين يعني الزنجبيل مع الزنجبيل والقرنفل شوية قرفة، يعني دارسين شوية يعني بلدي، تكون بلدي فبتكون أحسن، وندهن بها مكان الألم الروماتيزم أو الجزع اللي بيكون في العظام كده ولا حاجة. فأكيد والناس خاصة الناس اللي عندهم كسور وعاملين حديد، يعني عاملين عمليات ومدخلين حديد في جسمهم من أجل أنا لسه بعمل لشعري، أنا كملت الزيت وكملت كل حاجة، خلاص مش هخلي لبنتي حاجة هي حتقوم من النوم هتصرخ عليا لي يا ماما ما خليتي، كتحماق باش تعمل هذا الشيء لشعرها، كيعجبها بزاف هذا الشيء، هاد الوصفات البلدية. وبنتي كتحماق على الشعر الطويل، بما ان هي كتحماق على الشعر الطويل شعرها ما كيبقاش طويل بزاف، انا ما كنحملش الشعر الطويل، فخصني كل وقيته خصني نبدا نقطع فيه، وهي كتبقى تحماق عليا وكتقول لي علاش ماما قطعتي شعرك كون غير كان عندي شعرك كون الى اخره. المهم طولت لكم بزاف بزاف بزاف.
انا حسيت براسي توحشتكم وبغيت نبقى نهضر معاكم. هذه هي الوصفه ديالي اليوم. انا بقى غير دابا هي غير الجليدات ديال داك المخيخ هما اللي بقاو. هذه الشعره طاحت ليا من سميتو، يا ربي ما تهبطليش في الاكل. غادي نسالي دابا نقطع ونحيدها لكم. المهم هذه وصفه معتمده للشعر الجاف. الشعر الجاف كتير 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 الخشن، فهي تعطيه ليونه ولمعه وصحه وتغذيه وانا غادي نقول لكم اجيو نصليو على النبي. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ونقول لكم ما تنسونيش من الابتسامة، ما تنسونيش من التشجيع، ما تنسونيش من التعليقات. فعلوا الجرس، واللي ما مشتركش عندي وعجبتو القناة دي، انا ما نقولش لكم اشتركوا عندي بزاف، مرحبا اللي عجبتو انا وعجبتو القناه ديالي، مرحبا والف مرحبا. يتفضل يشترك عندي ويخلي لي تعليق ويقول لي كوم اشنو استفد من القناه ديالي. لو كنتيش غتستافد من القناه ديالي بلاش ما تشترك معايا. الا كنتي غادي تستافد وغادي غير تبقى ما تطلع ليا، ما تفرج ليا في الفيديوهات ديالي، ما تبادل معايا اشتراكات، غادي نقول لك خليك في داركم وما تخرجش. كورونا كاينه والزنقه ولا ما تقدر عليا. سمعوا لي بغي اليوم حاسه براسي شويه ناشطه باغا نضحك، هذيك الشيء علاش كنضحك معكم. الله يكثر خيركم والله يرحم الوالدين، واللي اشترك عندي الله يكثر خيره. واكيد اكيد انا اللي لقيت التعليق ديالو عندي في البيت ديالي اكيد انا غادي نجي عنده، واكيد انا غادي ندير الواجب. لحظه باش ما ندخلوش في الاشهار ديال النوع ديال الزيت. انا كنستعمل ضروري واكيد ومؤكد كنستعمل الزيت اللي جاي من المعصره، اللي معصر كيجيبوه لينا ناس معصرين على يديهم. هذه غير القرعه، هذه راه ماشي هي، يعني هذه غير القرعه. اللي مهم هو الزيت البلدي اللي كيجي الناس معصرين على يديهم ويعني والتقليد كيبقى على دوك الناس اللي كيجيو كيقول لك راه خص، يعني سمحوا لي انا دخلت في بعض الحيتيات، ولكن اكيد الشعر خصو الزيت اللي يكون ما فيش الملحه باش ما يزيدش يتكسر وما يزيدش يسقط. انا هاد بزاف ديال هاد الوقت مبقيتش داويت شعري الا من اخر مره كنا درت هذيك الحنه. المهم انا عاد غادي نبدا نعتني بشعري، واكيد انا كنتمنى تجربوا هاد الوصفه، راها زوينه بالنسبه خلاص بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر ديالهم ناشف. كتهنيهم من داك مورا الغسيل يزيتوا شعرهم. وكنتمنى يا ربي نتمنى يا ربي تستافدوا وتخلوا لي تعليق بالمحتوى والمعنى اللي في الفيديو. شكرا لكم بزاف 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 بزاف، عليكم.